تحياتي لكم كاملين. اي سائق محترف ولا مبتدئ ولا كيف ما بغى يكون ولا عاد ناوي يبدا في هذه المهنة هذه، شكرا جزيلا لك. وتحية خاصة للناس اللي كيشرفوا بهذه المهنة هذه، الناس اللي كيطلعوا ال niveau كما كنقولوا. اي واحد كيحترم هذه المهنة وكيحترم كيعطي قيمة للسائق وكيعطي صوره زوينة على السائق المهني، كنقول لك انا من هذا المنبر شكرا لك بزاف. ودائما كنوصل لهذه البلاصة هذه كنتفكر واحد السيد مسكين، واحد الصديق كيتواصل معايا دائما، دار مسكين accident هنايا، شي كينه شربها وما وافقاتوش وجابت له الدوخه ولا النعاس، والمهم داك الشيء في البلاص اثر عليه، ومسكين خرج من الطريق ودخل في واحد ال fossé. حنا قربنا لهذيك البلاصة، دائما مسكين كنوصل لتما وكنتفكروا. الله ينجينا وينجيكم كاملين. ولا دائما الواحد يرد البال اي حاجة كيديرها، الدواء ولا الماكلة، حتى الماكلة ما خصك تعرف فين تاكل، تعرف شنو كدير، لحقاش الطريق هذه يعني دائما الواحد يرد البال في كل حاجة كيديرها ويدير الاحتياط ديالو. واي وقفه ن profiter ونضرب دوره على الكاميون، دي بالنسبة للاخوان اللي كيكونوا عاد باديين ولا اللي ما مولفينش. اما اللي قديم راه هادشي راه عارفو، يعني بلا ما نقول لكم. ونتمنوا السلامة للاخوان كاملين. حنا قربنا للطريق اللي كتدي لايطاليا، هانتوما هنا كيوقع شوية ديال ال freinage، وهذا من الاحسن كنجيو للوسط باش ما تبرزتش. وهنا في الوسط شي مرات راه شي وحدين كيخليو حتى لاخر لحظة وكيبغيو يدخلوا، راكم عارفين كاين اللي كيبقى يخدم قوالب حتى لاخر لحظة وكيصدق ما يلقاش فين غادي يدخل وكيبدا يفريني هنايا. المهم دائما الواحد يرد البال. مسافة الامان هانتوما ال 54 هي هذه. تحية لخويا حمزة اللي كيدير ايطاليا دائما. والدخله الاولى ديال نيم هي هذه، la sortie 25. هانتوما بحال هذا الشكل هذا، غير هذا طوموبيل دغيا كيلعب خفيف. هانتوما شوف منين دايز، هذا مثال حي. انايا في هاد la sortie اللي جاية ال 25 هي هذه الاولى، ال 24 تما كنوقف دائما، كنوقف تما في العشية جويت 8 8 وربع 8 ونص كنكون تما م décroché حدا ال péage، مور ال péage كندير rond-point كنبلاصي دائما تما. كاين اللي كيسولني كيقول لي واش ما كتقنطش ملي كتكون بوحدك زعما في الكاميون؟ نقول لكم الصراحة فاش نقنط هي الا كنت خدام وشي واحد واقف لي فوق راسي، شي واحد شاف ولا شي كاميرا فوق راسي، واحد جالس في بيرو اخر حاضيني ولا شي حاجة، هذا هو القنط ديال بصح. ما نقدرش نصبر انا بحال هكا صراحة. شعلوا الضو الخوت باش نبانوا للناس الاخرين، الطريق راه كتبان لي ولكن احسن نشعلوا الضو، ما خاسرين والو. هانتوما الايفيكو محيحه. شحال من واحد كيقول لي ايفيكو ما مزياناش، رونو ما مزياناش، هادي ما مزياناش. كلشي خدام كلشي مزيان، خايب غير والو. هانتوما قاضيه الغرض، هادي راه شحال غتخرجها، ما عرف شحال من مليون باش غتخرجها، فيها واحد ال confort واعر لداخل. هادي ديال الغاز الخوت، شفتو ال réservoir ديالها باين مدور، ديال الغاز اغلبية كيكونوا مدورين. سير الله يسهل عليك. المدينة ديال نيم هي على اليسار. هانتوما هادو بولونيين، بولونيا. عرفت كيفاش كيديروا مع هذا الغاز هذا؟ راه خدمت في شي شركات عندهم الكامينو ديال الغاز كيقول لك لا هذا ما يصلحلكش، انت راه كتفوت يعني l'autonomie ديال داك الاخر ما خداملكش، كيقول لك خذ واحد ديال المازوت، خذ هذا. هادو عارفين les stations اللي كيديروا فيهم كدا، شوية فيه التبرزيط. انا الغاز ما صراحة ما عنديش معاه بزاف، كنفضل المازوت. المهم الكاميونات اللي سقتهم سقت ديال الغاز وديال الكولزا. كيمشي بواحد الزيت ديال الكولزا ولا شي حاجة، المهم داكشي نباتي. دابا ما رانيش مشارجي بزاف، ما كاملاش 2 طن، 2000 كيلو ما كاملاش. في الرجوع اللي كنكون مشارجي ديال بصح، وكاين هذاك البناوات اللي كنكون مشارجي ديال ال poids lourd ومشارجين حتى الفوق حتى للسقف، عرفتي الرموكه كاملة باش باديه باش مكملة. des fois راه باش كنحل الباب كنلقى ال pneu حدا وجهي، هذاك خطر لحقاش ال centre de gravité كيكون طالع في الرومبوانات ولا في الفيراجات بحال هكا، خصك تدور غير بالعقل. جي ملونسي ولا داير شي دوره ماشي هي هذيك راه تجيب الربحه. هكا كتسوق في خاطرك، ولكن في ملي كتكون مشارجي خصك تبدل طريقه السوقان. كيبانوا لي جوج طوموبيلات واقفين لهيه في البلاصة اللي غادي نديكروشي فيها، كاين شي وحدين معكسين كتقول له بغيت نبلاصي هنا ولا هذا ما يسوقلكش. دابا راني عالي ما كتبانليش البلاصة اللي غندير فيها سميتو ticket، وهذا 40 الاورو 70 سنتيم. نزيدو شوية، ticket ضروري. ها طوموبيل مشات، باقية واحدة اخرى. كاين البرد شوية، ها هي حتى هي مشات صافي. هكا حنا tranquille. دائما كنقلع السمطانه في هاد الاخر، بقاش الا بقيت داير السمطه راه كتزير عليا ما كنوصلش. déjà بلا سمطه وكتمحن مع باش تدخل هذيك la carte ولا ال ticket. نشعلوا الضو ديال la cabine اللور، frein à main اللي مهم هو ال frein. يا بسم الله. شحال من واحد كيقول لي هذا ما كنعرفش كيفاش نركبو ولا قاصح ولا، هانتوما هذه خصها تجي نيشان، الا كانت معوجة شوية راه ما تدخلش. وهذا الا ما بغاش يدخل بصبع واحد كدير بيديك هكا هكا، ومن الجران عاوتاني كندير هكا بجوج يدين، كنكون حاكم مزيان ونجر صافي. صافي كلشي هو هذاك. شوفوا شوفوا شوف هذا خطر، يفوت شي واحد يقيسو هنا في العنق، خشبه ديال شي palette. بسم الله. اول حاجة كندوز لل télécommande كنجرها عندي بحال هكا، عرفت واش كتبان لكم، ها هي صافي. وكان بحال غنزيد شوية لقدام، هاي كنخرج شوية كنهود la suspension، فهمتوا؟ ما كنخرجش بمرة، خرج غير شوية، كنبقى دائما التراكتور تحت la remorque، ولكن خرجت من هذاك المسمار اللي كنجرو به سميتو la cheville ouvrière. صافي من دابا ملي كنهود كنتاكد بان الرموكه واقفة على رجليها، فهمتوا؟ صافي هي واقفة على رجليها، انا خرجت كلشي هو هذاك. دابا نشوف غير الطريق، تخوى الطريق نصدم. كاين حتى واحد tranquille. اصلا ملي كندير ال marche arrière السينيالات بربعه كيشعلوا راسهم. دابا غادي نجي مور الرموكه ديالي، مور la semi، وكنبلاصي نزير شوية باش كنخلي المسافة للسيدة اللي غتجي تشونجي معايا. شد ال frein هذا كنردو في ال position route ولا المهم ماشي مشكل، راني واقف صافي وكندير ال pause. هانتوما حتى هذاك راه واقف عاوتاني يقضي شي غرض هنا، ماشي مشكل، هي راه ممنوع واخا ما يدير لنا ال plaque لا والو، لكن ماشي بلاصة الوقوف. les parkings كتلقاهم عامرين، ما عندكش الاختيار. يقول لي شي واحد راه ممنوع لو وقفتي في جنب هذا ولا هذا، ما عندكش الاختيار. هذا الشيء ضرب راه سنين وحنا كنخدموا بحال هكا في اي بلاصة، ما عندكش le choix. طفيو الضو ديال اللور باش ما نعميوش عباد الله اللي جايين. صافي دابا الوقيته ديال الراحة، بغيتي تصلي، تاكل، تقضي امورك، تنعس، تدبر راسك. دابا راك خارج من الخدمة صافي، كتجلس كتسنى. دابا واخا تجي السيدة راه ما نشونجي حتى شي حاجة، راني libre. كتجي كنعطيها وراقيها، هذا هو اللي غادي ندير كاع. كتجي décrocher هي هنايا وتمشي تجر الرموكه الاخرى، نتبادلوا بالوراق، وانا كنبقى واقف حتى كنكمل ال pause ديالي وكنلصق. هذا ما كان الخوت. اول حاجة نقرب هادو حقاش نعطيهم السيدة، ال sac اللور، ونجيو لهنايا نصوبوا الطابله ديال العشاء. العشاء راه واجد. بالنسبة للناس اللي كيديروا ال national ولا ال international، راه سواء كيوجد العشاء سواء كيكون عنده ساندويتش ولا شي حاجة كيسخنها وصافي. صراحة هذا انا كيديرونجيني الا درتو ليه. شحال من شيفور كنشوفو داير هذا ال rouleau قدام pare-brise ولا شي كتاب ولا شي حاجة، وداك الشيء الشعا ديالو ضارب هنا في ال pare-brise. كنقول انا هادو كيفاش واش ما كيديرونجاوش؟ انا راه تكون شي حاجة كضاربه في ال pare-brise كديرونجيني صراحة والله. هذا راه كالي هنايا بعدا ما باينش، ماشي قدامي، قدامك من احسن ما دير شي حاجة هكا هكا في الشمس. هانتوما كتشوفوا ليه بلا شمس، غير الضو هذا. هانتوما الخيال ديالو هنايا كيبرزط في السوقان، والله اعلم كل واحد وكيفاش. بسم الله، نتلاقاو ان شاء الله. فاصل ونواصل كما كنقولوا. عرفتي الحاجة اللي هربنا منها طحنا فيها، هربنا من الطريق اللي مسدودة طحنا في مشكل ما كبر. دابا الخوت هربت من ال périph extérieur اللي دايرين فيه sortie 16 ولا 14 obligatoire، قلت راه نفوت انا من الجهة الاخرى ديال المدينة، لحقاش كدور سوا هكا سوا هكا، في الاخر كتلاقى من الجهة الاخرى ديال المدينة. راه كاين ستوبات، كاين الروينه الكحله هنايا. هاد الكاميون عنده ال volant على اليمين، هذا اللي كيشطب. شكال تسوق الكاميون على ال volant من اليمين؟ عمري جربتها حتى الطوموبيل، ما عمري سقت شي طوموبيل تسوق من اللهي. ما عرفتش واش كتجيك شي دوخه، واش كتحس براسك زعما راه سايق normal، واش كتولف بالزربه ولا لا، الله اعلم. واحد الجهة هنايا سميتها باسو كومبو، هي غير هنايا، ما ندوروش. هانتوما السطوبات بزاف، بقات لنا 29 كيلومتر من هنايا لل dépôt اللي غادي نخويو فيه. هاد ال porteur هذا كيتزاحم معايا، واش باغي يدور على اليسار ولا شنو؟ ولا باغي الدوبل؟ شدو هنا اليمين. كلشي منظم الخوت، راه ما كاينش داك العشوائية تبقى غادي رويضه هنا رويضه هنا، ولا في stop 10 طوموبيلات في بلاصة وحده. هو كاين غير deux voies و10، واحد خارج لك من هنا، واحد غادي فوق الربيع، واحد. انا ما كاينش داك الروينه، عرفتي؟ كلشي كيوقف مقاد، كلشي مقاد، ما كاين حتى واحد، راه انسان كيكون منظم. يلا خويا حالف حتى الضوبل حالف. يلا سير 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 اخويا سير. سير اخويا احسن ما تشطبنا. شي مزيان الطريق مزيره وتبقى غادي انت وواحد قد قد في الاخر، شاد الطريق كاملة، هو الطريق كاملة. انتم راه تقريبا الطريق كاملة، تبقاو غاديين مزاحمين، راه تقيسو ولا يقيسك، اللهم خليه يمشي. هو ما سبقنا بوالو. الانسان ديما كما كنقولوا يسمح في حقه، صافي يمشي وانت مهاني مع راساتك. هاد اللعيبة فيها بحال l'aspirateur، هذاك ال tuyau اللي غادي. انا normalement عاطينا بلا راه الامور ميسرة، نتمنوا من الله. mais نشوفوا بلانياك accès fermé، suivez déviation. ما تقدرش تقاطع من هنايا، حنا ما غاديش نقاطعو اصلا، فيها قوة اللويات وكذا. هادي حنا غنكملو نيشان ونرجعو لل périphérique العادي، périphérique intérieur. وهاد خونا راه شي شوية معطلنا، ما نقدروش نبقاو تابعينك اخويا ب60، هنا راه خصنا نمشيو ب80. او ها انت اخويا، نزيدو واحد شوية صافي كندخلو l'autoroute اللي كتدينا soit لبوردو soit لباريس soit، المهم كديك الساعة كتبقى غادي حتى هنا كاين واحد بحال الواد، canal مخدوم هذا من بكري، كيدوزو فيه تا هو داك الباطويات وداك الشيء. واحد الرادار هنايا، حنا نفوتو 80 يقول لك السلام عليكم. قطنا 2 دقائق l'autoroute و6 دقائق للبلاصه اللي غادي نمشي ان شاء الله. واحد الصديق ومتتبع تواصل معايا قبيلة، مسكين جاي من باري لهنايا لجهة كولومي هنايا في تولوز، جاي عند فيديكس وجاي هاد الليلة هادي على الله ما يتكرفش. المهم اللي جاي من باري راه ما كاينش شي مشكل، هاد ال côté الاخر راه ما عندوش شي مشكل. نتمنى من الله ما يتكرفش، يمشي direct لفيديكس ويخوي وغيدير décocher تما ان شاء الله. حنا دابا غنشدو اليمين الطريق ديال باري، بوردو باري، péage 300 متر من هنا، 300 متر. واخوتي اتسحب الكاميونات الشوافريه والعفو حق الله. واحد صاحبي هاد قبيلة كنهضروا انا وياه، المهم فين وصلتي كدا كيدير الامور هادي، وشافني من البعيد كلاكسون عليا، كنديرها كنعرفت الشركة ديالهم فاش كيخدم وداك الشيء. والله الا كلاكسونه مسكين شافني من البعيد قشاني ما شاء الله. حنا كنلاحظوا بزاف، كنعقلوا بزاف، عرفتوا واش كلشي الشوافريه ولا لا. كنردوا البال الصغيرة والكبيرة، عزيز علينا ها هو كيصيفط لي في الميساجات في الاخر ما شاء الله. دابا في بلاصة ما كنا غادي نجيو من لهيه، حنا جينا من هنايا. شدو وريقه دابا هاد ال badge ديال l'autoroute بقاش خدام عندنا، ولينا دابا كيقولبني مرة كيخرج من هنا مرة من هنايا. توجد يديك على اليمين تخرج على اليسار. واقفين غير في الجنب هادو، كتلقاهم دايرين غير pause صغير ولا شي حاجة، كيدير 45 ولا ربع ساعة ولا نص ساعة وكيزيد بلا ما يدخل يعمر بلاصة ديال شي واحد اللي غادي ينعس. اللي كينعسوا هما اللي كيدخلوا لداخل، هي راه حتى لداخل تقدر دير pause، ولكن هادو ما فيهم ما يدخل لداخل ويبقى تما. شي مرات كيدخل كيلقى كاميونات مزيرين يبقى تما محاصل، كيوقفوا غير vite fait في جنب الطريق وكيكملوا. دابا راه حنا رسميا في ال A62، la sortie الاولى غادي نخرجوا la sortie ديال سان جوري. انا كنعطيكم ب les détails حيت كاين واحد الاخوان كيقول لك بقى تقول لنا السميات وفين راك وهادي باش نستافدوا نعرفوا البلاد وداكشي. la sortie 11 باقي 5 كيلومتر ونخرجوا. هذا ما كان الخوت، اش غادي نقول لكم، تبارك الله عليكم كاملين. والاخ اللي قال لي بقى طول لنا الفيديو، ها انتم الخوت ها الفيديو طويل، انتم مهاودين معايا وانا مهاود معاكم. ان شاء الله يعجبكم الفيديو، ما تنساوش تشجيع اعجاب باش الفيديوهات يزيدوا يطلعوا. انا ما كيعجبنيش الصراحة نبقى نقول ديروا like وديروا هادي وديروا هادي، الا لاحظتوا ما كندير حتى شي حاجة بحال هكا. يعني كان نقول للانسان دير، يعني انت وخاطرك، عجبك الفيديو وجاك هادشي زوين وفيه استفاده، ولا كتفوج ولا كتعرف شي حوايج اللي ما عارفهمش، مزيانه تشجع خوك، ما كاين حتى شي مشكل هكا باش الواحد كيستمر. وهذا ما كان الخوت، تبارك الله عليكم كاملين. حتى الفيديو الجاي ان شاء الله، شي حاجة جديدة، شي موضوع جديد، شي طريق اخرى تقدروا تعرفوا شنو جاي. هذا ما كان الخوت، تبارك الله عليكم، مع السلامة.